البنات، تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا الماء ما كيجري، تبارك الله تبارك الله، الحمد لله والشكر لله. يا ربي يا ربي تسهل على كل وحده كتمنى شي حاجه، يا ربي تفرح اللي محرومة من الاولاد من الذريه، الله يسهل عليها. شوفوا الماء كيهبط من الكراج هكا بحال الشلال. يا ربي تسهل على كل وحده، يا ربي تفرحنا وتفرح كل وحده كتمنى في خاطرها ان شاء الله. يا ربي امين، يا ربي طلع لي انا قناتي تعطيني صحيحتي وتفرحني بوليداتي وتخليهم ليا وتعطينا الصحة باش نكونوا معاهم. وحتى نتوما يا البنات اللي شاف هذا الفيديو الله يسهل عليه، الله يفرحه، الله يفتح ليه بيبان الخير. اللي محروم الله يعطيه الذريه، واللي مريض الله يجعل ربي يشافيه، واللي كيتمنى في خاطره في شي حاجة في قلبه، دار ولا وليدات ولا الصحة ولا اي حاجة، الله يعطيها له. انا كندعي معكم وكتعرفوني ما كنعرفكم حتى. واللي بغات شي زوج صالح الله يفرحها، اللي ما مزوجش الله يسهل عليها، واللي عندها الزوج ديالها الله يخليه ليها، ولا يخلينا عائلتنا وازواجنا ووليداتنا ان شاء الله. قولوا امين يا ربي. ونبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله يا ربي على هذه النعمة يا ربي، الحمد لله والشكر لله. ونهارنا نبداو ان شاء الله بهذا الشيء واللي ضروري راه ما كتلقايش شي حتى تبداش بهذا الشيء، والحمد لله على هذا الخير، اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله. ونبداو اول حاجة ما نبقاوش نساو راسنا، نبدلو شوية من الروتينات، تبقاو عشقه، نبدا لكم ديما بعشقه. فاش كنبدا اختي العناية اللي كندير كل صباح والعشيه اللي ضروري البنات، الشقة ما كيساليش. واول حاجة باش ما تنسيش راسك، انا اللي كندير ملي كيمشيو وليداتي اكيد ملي كنفيقوا كنصليو، راه ما كنغسلوش بهذاك الصابون، المهم كنتوضاو عادي ونصليو صلاتنا والفرائض ديالنا. كندي وليداتي وقبل ما نبدا الشقة، حيت بديتو الشقة راه ما غتمشطيش راسك، وقولي واش كاينه ولا ما كايناش، والله ما تمشطي راسك ولا توسطي ليه. يعني اول حاجة ملي تصيفطي وليداتك للمدرسة تفطري، نوضي اول حاجة تقولي بسم الله، توكل على الله، توكلي على الله على راسك. والاول غسلي وجهك، نقي راسك، ديري الكريم ديالك، ديري اي ما عندكش ديري غير شي زيت مرطب في دارك، l'écran ديالك. المهم درت هذا المرطب هذا، غسلت وجهي باي منظف، مرة كندير الصابونه ديال الطوس، مرة مهم اللي كاين ما عنديش انا كندير هذا SVR واعر البنات للتجاعيد، خطير للتجاعيد. كنديرو هذا كيدار بالنهار، زوين زوين بزاف. وعندي واحد دابا نوريه لكم، كنديرو بالليل vitamine C. وكنعاود ندير l'écran ديالي، ما كنهبطاش البنات تحت عينيا، ما تنهبطهاش حيت غندير مرطب ديال تحت العينين ديال الهالات السوداء. كنهبط وكديروا l'écran البنات وجبدوا الفوق، ما ديروش l'écran تهبطوا يديكم تحت، كنوريكم طلعوا الفوق ماسو لتحت، هذا راه كيبقى بحال الحليب وصافي. وكندير مرطب تحت عينيا وهذا المرطب ديال الفم صافي. نقدر بعض المرات كندير كحل خفيف، بعض المرات ما كنديروش. المهم كتحسي والله الا جربتي هذا الروتين يوميا غتحسي بوجهك سبحان الله واحد الحلويه، واحد النشاط، وكتحسي براسك موقده، كنقولوا فايقه. وعندي هنايا les masques، كل مرة كنكون كنشقى كندير الماسك ديالي. كان ضروري نتهلاو البنات في راسنا، ما بقاوش مقابلين الشقة والدار، راه غنهملوا راسنا. الشقة تابعنا اللي ديريه دابا غتعاودي غدا وتعاودي بعد غدا، والحياة كتمشي. ولا ما كاين ما تهليتيش في راسك راه ما كاينش اللي غادي يجر لك هادي ويقول لك اجي ديري هاد الماسك ولا اجي. يعني العناية ثم العناية البنات، ما تنساوش راسكم. هنا بعد ما غسلت وجهي درت العناية ديالي الحمد لله. دابا غندخل، واخا كاين واحد البرد كيطير، دخلت نشاط المينطات عاد بالما جمعت بيتي وبيت ولدي ومسحت الحمامات صافي، غيكونوا تهوى واحد ربع ساعة صافي ندخلهم. ملي كديروا هاد البنات ديال مرة في الاسبوع كما كنقول لكم، والله العظيم الاسبوع كله كديروا غير الشقة الخفيف هكا. كناخذ غير lingette كنمسح ديك الجاجات من الفوق الا كان طاح الغبرة، راكم عارفين الخمله ضروري كتهبط ولا بد، ما عرفناش. المهم بعدا ملي كتصب الصراحة الشتا راه كلكم كتلاحظوا الغبرة سبحان الله ما كتكونش، حيت الشتا سبحان الله كتنقي الدنيا سبحان الله. المهم كتكون غبرة ما كايناش سبحان الله، التسياق ما كتسيقش بزاف التراب الحمد لله. صافي جمعت بيتي، دابا دزت جمعت بيت وليداتي. شوفوا البنات، شوفوا البنات والله العظيم لا كل اسبوع كنطوي من ماريو، كل سيمانه عندي يا السبت يا الحد. المهم خاصني ندير واحد السويعه المكانة نجلس نطوي لهم حوايجهم. ومني السيمانة اش غنقول لكم، كيقلبوا. دابا صورت لكم هذا الروتين نهار الجمعة، وشوفوا الماريو كي ولا. ايوا لا اله الا الله، نخلي هاد اللقطة قلت خلينا نوري البنات. الله يهديهم. هادشي اللي كاين هنا صافي، غادا نطوي لهم بيجاماتهم ونجمع لهم بيت جمعه خفيفه. راه aspirateur ما كنسبيريش كل نهار، جمرات في السيمانة اللي كنسبيري. صافي الدنيا راه نقية، راه كيطلعوا عا كينعسوا، راه كنضلوا حنا لتحت كناكلوا لتحت من الصباح حتى بيجاماتهم وطويتهم وحطيتهم حدايا باش ننزلهم. كيجيو من المدرسة صافي كيلبسوا بيجاماتهم ويحافظوا لتحت وكلشي صافي حتى الليل يبغيو يطلعوا وصافي، وكيكونوا لابسين بيجاماتهم وكيطلعوا direct ينعسوا، يغسلوا سنيناتهم ويمشيو ينعسوا. صافي هادشي اللي كاين. المهم روتين خفيف ظريف، كله طاقة وكله حماس. وكنبغي نشكر البنات اللي يخطيكم على التعليق الزوين، الله يفرحكم كي كتفرحوني، وشكرا على ال partage ديالكم. الله يحفظكم، الله يسهل عليكم، كل وحده الله يعطيها كل ما كتمنى. هادشي اللي كنقول، على نياتكم ترزقون، هادشي اللي غنقول لكم البنات. صافي لي البنات، مع درت التليفون silence. المهم فوق البيرو الحوايج، فوق في الماتش فوق الناموسيه الحوايج. وقولوا لي واش ولادكم ولا انا غا ولادي. المهم حيت هذوك اللي مسخين طويت هاد التونيات اختي دوروا يلبسوهم ليا. ايوا ساليت اختي ومشيت طيبت غداتي، ما شاركتوش معاكم، وجلست. وهنا راه العشية البنات حتى جبت وليداتي من المدرسة. دابا راه 5، كتنوض نوجد ليهم، حطيت لهم عاد dessert باش يشربوا ليا الحريره وياكلوا البطبوط. واليوم اختي مع هاد الشتي وهاد الخير ما كاينش اللي ما يديرش البصاره ولا حريره ولا رفيسه ولا المهم ديال تبرد القلب. درت ليهم هذا الحريره غنشاركتها معكم. سلقت شوية مطيشه cerises، طحنتها بالطحانه ديال اليد، راه كتعجبني بهذاك. عندي العدس عرفتي، قلبت البنات الحمص لقيتها زلافه صغيرة، قلت الله حتى غنديرها، كتعجبني انا الحريره تكون خفيفة. درت داك العدس واحد نص زليفه صغيرة، زليفه ديال الحمص. ندير المليحه، درت شوية الزيت الرومية، درت الكرافس والقزبر المعدنوس. كنخلي البنات انا شوية حتى الاخر وكنعاود ملي كندور الحريره كنعاود نديرها. المهم كل واحد بطريقة الطياب ديالو. عندي العطريه شوية البزار، شوية الخرقوم بلدي، شوية السكينجبير، وكندير شوية القرفه. كل واحد الطريقة هذه راه وريتها لكم هنا القرفه. صافي البنات، والسمن اللي ضروري، ما كاينش شي رفيسه ولا كسكس ولا حريره بلا سمن، راه ما كاين والو. انا بعدا المهم درت هذاك الشيء اللي بقى في القرعة، وهذاك القرعة غادا نحلفها حتى الاخر. ملي بغيت ندور البنات شنو درت؟ درت فيها شوية الحريره مع سخونة وعاودت كبيتها، بغيت نطفي عليها. هنا اختي غنعجن البطبوط، كنت غنديرو معمر الساعة ما صافي، قلت بارك نديرو هذا. وسلقت ليه من البيض، درت شوية القمح ديال القمح الاصفر فينو. المهم درت زلافه ونص ديال القمح وزلافه ونص ال force على حساب القياس اللي بغيتو، شوية الملحة، شوية ديال الخميره ديال الدار اللي ضروري فورية، وزدت معاها البنات واحد معلقه ديال السكر السنيده باش كيحمر لينا الخبز. خليتها كتعجن والحريره راها كتقلى. ندوز نغسل هاد، نمسح المواعن حيدتهم، ونغسل هاد المواعن اللي كتشوفوهم قدامكم ديال الحريره، حيدهم عليا باش ما يتراكموش المواعن. نتوما عارفين تبارك الله المواعن فيهم بركة ما شاء الله، ما كيتقادوش وما كيساليوش. المهم حيدوا شي فين يجي شي، هادشي اللي كنقولوا. صافي دوزتهم دغيا حيدتهم، وغنغسل هاد، نخوي الشبكة بعدا فين نحط الاخرين ثاني يتسقطروا. وهادشي اللي كاين، نخليكم معايا، واللي درتها اكيد راه غتشوفوها معايا. هنا البنات خمر الخبز وارتاحت، عفوا البطبوط، صافي غنقطعو. انا كنقرصو بالدقيق الابيض باش ما كيجينيش كيبقى في المقله كيدير لكم الدخان وكيبقى يفرتت لكم في داك القمح الصفر. اللهم كديروا الفورص راه كيجي الخبز محمر، عفوا البطبوط محمر مع التماني مع الخبز. صافي هنا كنقرصو بالدقيق الابيض ولكم الاختيار. كنحطو كندير كريصات هكا، المهم بطبوطات ديال متوسطين ماشي صغيورين وماشي تاني كبار. هنا جات عندي بنتي بغات تاخذ شوية من العجين، راكم عارفين الدريات، وجات عندي كتسول فيا كيفاش كتصايبي البطبوط، وباغا تبقى تهضر معايا تلاعينه وتهز. قلت لها سيري تجلسي ما تهزيش العجينة، قلت لها تتكبري ونوريك كيفاش كديري لي، كيفاش كيولي منفوخ. عرفتي شي اسئلة ما شاء الله، الله يحفظ لي يحفظهم ليا ويحفظ لكم وليداتكم. المهم هنا ارتاح واحد شوية، غطيتو وغندوز دابا نقرصو ونغطيه حدايا. هنا تشوفوا الحريره راه كتصفر، وقلبت الكوكوط البنات. الكوكوط اللي كدرت فيها الاولى خطير البنات، ما كتصفرش الكوكوط ديالها، هذاك اللي كتكون الصفاره لاصقه فيها. والله البنات لا خلعتني وبقات كطرش ليا الحريره، خلعاتني وكانت عامرة وداك الشيء. طفيتها خاصها تنفست وعاودت قلبتها في الكوكوط. هذه كانت مسخه، كانت البنات مسخه، غسلتها من تغدى ولدي خدا غداة حيت كيبقى continuer حتى 5. صافي هنا البنات قرصت البطبوط، غادا نغطي نخليه يرتاح 5 دقائق ونبدا نخبز فيه، حيت في الاول خليناه خمر مزيان، خليه واحد 5 دقائق حتى 10 بالكثير. صافي هنا راه كنطيب وانا كنشقى وانا كندور في الحريره. هنايا البنات درت الشعرية داك الرقيقة البنات، الا عندكم السفه كتجي واعرة، السفه اللي كان الشعرية الرقيقة ديال السفه كتجي خطيرة. ما لقيتهاش تقادت ليا، درت الشعرية هاد الرقيقة كنديرها، وكندير هاد 2 معالق اللي بقات ديال القزبر والمعدنوس والكرافس كنديروه هنا فاش كنبغي ندور، كتبقى داك البنه ديال القزبر والمعدنوس طري. هنايا البنات غندير معلقه ديال المطيشه ديال المركزة ديال الحك كنقولها، غندوبها بشوية الماء صافي وغادا نزيدها. الا كنتو دايرين المطيشه، انا كدايره في الاول سلقت مطيشه كيلو وجاتكم هي هذيك بلا ما ديروها، لكم الاختيار، انا كنبغيها تكون حمراء. صافي غنبقى نخليهم واحد 10 دقائق تطيب داك الشعرية، عاد باش ندورها بالدقيق باش ما يتعجنش لكم الدقيق مع الشعرية. كندير واحد الطريقة هنا البيض راه تسلق، كندير الطريقة هكا، كندير في قرعه الزاج، كندير واحد تقريبا نص كاس ديال الدقيق مع واحد كاس ونص تاع الماء، المهم ما يكونش دقيق ثقيل، كنسدها وتنخلطها مزيان كتخلط. صافي كتجي طريقه ساهله، ما كتبقاي تعمري لا في ايديك ولا في شي بانيو ولا والو. هاد الطريقة كتجي زوينة، ولا خفتي تكون ما تخلطش لك مزيان تبغي تكبيها صفيها. انا كان صافي تخلطت ليا بانت ليا مزيان، درتها نيشان، غندير في الكمية بشوية بشوية وانا كنحرك على حسب الثقوليه ديال الحريره اللي كتبغيو. بغيتوها ثقيلة راه كتزيدو، بغيتوها ما حد هي كطيب ما حد البنات كتقال. بالنسبة للبنات المبتدئات ما يكثروش الدقيق راه انها كتبقى طيب ما حدها كدير كتزيد تختار اكثر. المهم انا كنبغيها بين وبين، ما تكونش ثقيلة وما تكونش ثاني خفيفة بزاف. غادا نزيد واحد شوية. المهم الدقيق اللي صايبت انايا راه كامل درتو وجاتني هي هذيك، وحتى لا تقالت لكم البنات زيدوا الماء طيب، زيدوا الماء طيب. وهنا كتكونوا دقتوها. وهذاك السمنة البنات اللي شاط ليا انا في القرعة عاود زدت من هنا هاد الروا هذا ديال الحريره، غسلت به داك القرعة وعاودت كبيتو. ضروري في الاخر دير واحد شوية السمن اللي كيبغي مذاق السمن. صافي هنا صافي نخلي الحريره كطيب مزيان، داك الدقيق كيطيب. واللي بغى يدير البيض انا كتعجبني بالبيض، لكن دايرة اللحم طريفات ولا هكا العظومه ديال اللحم ما كنديرش البيض. دابا غادا ندير واحد البيضة مطربه حتى نديرها، المهم تنبغي نضيفها راه غتشوفوها. هنا البنات ندير المقله سخون مزيان باش نبدا نخبز في البطبوط. هنا البنات ملي كنحط البطبوطه حيت كتبقى ربه بيدي، ما يمكنش نبقى شاده التليفون بايد وكنوريكم بايد. يلاه البنات تطلع هاد الفقاعات بحال هكا، كنقلبوا البطبوطه وغير بشوية. الا خبطتوها بالجهد راه كتقب وما كتنفخش لكم البطبوط. بالنسبة للبنات وانايا كنطيب وانا ايدي، وانا مرة البنات نحركوا الكوكوط باش ما يتلصقش لينا. وهنا البنات ملي طاب الدقيق غادا نطرب بيضة وغادا نضيفها في الحريره ونخلط، كتجي واعرة البنات. بالنسبة للبنات المعمر المدارس كتجي واعرة البنات، جربوها وكيجي بهاد البيضة كتجي فنه. ايوا هادشي اللي كاين. كاين اللي كيبغي البنات يدير الحامض كيحطوه في الطبيسلات ويعصر الحامض كيبغى حامضه. ممكن كاين اللي كيدير هاد المرحلة، كاين اللي كيدير شوية الخل. انا الصراحة ما تنديرش، دقتها هي هذيك صافي ما اكتفيت بها بحال هكا. ما تا ولادي ما يبغوش فيها، مازال البصاره كيحماقوا على بالحامض، واللوبيا حتى هي كيبغيوها بالحامض، الحريره صافي تبارك الله بمطيشه راه كتجي هي هذاك. المهم نكملوا حنا البطبوط، وانايا ايدي هنا وايد هنا صافي. غنديرو بشوية بحال هكا حتى يطيب على خاطرو، يطيب ويتنفخ، ونحطو حدانا بشوية بشوية تنكمل الكمية. راه البنات الطريقة اللي وريتكم ملي كترميوها ويلاه بدا الفقاعات، شوفوا ما خاصهاش تبقى تتنفس في الجناب بزاف. شوفوا بحال هكا تبارك الله كيجي طالع ما شاء الله وخاوي من الداخل، يعني السر ديالو. شوفوا هنا البنات راه تنفست ليا وشديتها كليتها بهاد spatule باش كيعاود تنفخ صافي. ملي كيطيب كنبقاو بالطريقة بالوحدة بالوحدة، ضروري البنات تحطوها بشوية ونعاودو غير دير هاد الفقاعات نقلبها بشوية صافي. وغنبقى بحال هكا تنكمل الكمية عندي كاملة. راه كيجي ما شاء الله بطبوط زوين وناجح 100%. وهذاك شوية السكر اللي درت هكا كنخليه محمر، ما كنرش انا المقله، ما كندهنها لا بالزيت لا بوالو، وتيجي ما شاء الله زوين. ايوا البنات الفيديو ديالنا غيكون هنا. هاي الحريره يا لاله شهيتكم جات فنه هكا. كنبغي تفتقوا ليا البطبوط، ها هو سلقت البيض، درت ليه كمون، شوية ديال التمر، اللهم لك الحمد، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. هذا هو العشاء ديال اليوم. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش من اللايكات وال partage حتى الفيديو جاي.